تعال شوف. بتعرف وين كنت؟ كنت عند مصابة. يخرب بيتك من حالي، لا صاينك مجنونة، ولك طالع عن شوري وعم تردي على العلاق الفاضي هاد. طالما علاق فاضي ليش محموم كل هالقد؟ ولا كلام أهل الحارة كذب وعلاق؟ لك شلون بتفوت لعند المخلوقة وهي لحالها بالبيت؟ لك أشهد أن لا إله إلا الله. أم عرب، كبري عقلك واستهدي بالرحمن أحسن لك. ها؟ لا، طفح الكيل، هاي القصة بدها حل وما راح اسكت الا لتنحل، ما راح اسكت. ولك لا تطالعي لي خورتي عليكي هلا، احسن ما يصير شيء ما بيعجبك. ها؟ مشان الله يابا، شو بدك يصير يعني؟ اكثر من اللي صار؟ صارت سيرتنا على كل لسان بالحارة. عندي ضاري. طلقني، طلقني كرمال اللي ما بتتسمى. طلقني كرمال اللي ما بتتسمى. باع العشرة وباع الأيام وباع الليالي والصبر اللي تحملته. باع العشرة، العشرة.